بقى بتبيعني يا وشخ. الشيطان لعب بيا يا كبير. بس يا ما تجيبش سيره الشيطان ما تظلموش. سامحني بقى يا كبير. انت لسه شفت حاجه؟ ده انا هخلي رجليك تتعرقب. تعبت مش قادر اقف على رجلي. انت يا قلت له ايه تاني؟ ما قلتلوش غير اللي قلته. اداك كام؟ اقول لك وتسامحني يا كبير. انت يا ازازه بيره وسجاره حشيش. بتبيعني بزازه حشيش وسجاره بيره يا وسخ. طب كنت قلت لي وانا كنت ظبطتك. ده انت طلعت اخس اخس. على راي الاستاذ عبد الحكيم كل اناء ينضح بما فيه. يا راجل يا اخس يا كبير. ده انا زهقان. افتكر لي حاجه حلوه يا كبير. اخرس يا وسخ. بقول لك يا كبير. يا نتن عايز ايه يا كلمتين كده ترغي. عملت ايه مع عماد في موضوع الشركه؟ عماد قال لي كله تمام بس الحكايه محتاجه اموال كتير. طيب هو بس يظبط لنا الدنيا كده وانا بكره هتصرف في فلوس. في مفاجاه جامده جدا محضرها لك بكره. ليه ما تفاجئنا دلوقتي؟ وهتبقى مفاجاه ازاي؟ لازم نستنى لبكره. خليها دلوقتي تبقى مفاجاه برضه. لا بكره. لازم بكره؟ اه. خليك واقف مكانك يا تعبت يا كبير. خليك كده بقى لبكره عشان في مفاجاه بكره. هنتفاجئ بقى كلنا بكره اهو. رجلك ليه؟ ارفع يا سيال يا كبير. قول له يا الكلب يفضل كلبي مهما الزمن طلبي. اه وسجارة حشيش وبيرة تعمل كده فيه. اه يا نتن يا نتن يا نتن. اه يا نتن يا نتن يا نتن. اه يا نتن يا نتن يا نتن. اثبت يا يا نتن يا نتن. اثبت يا نتن يا كبير. مش كده يا نتن يا نتن. الهبة هتروح يا كبير.